гукӏэгъущӏэу гукӏэгъу зыхэлъым и цӏэкӏэ тыублэн. أعزائي الطلاب، نبدأ الآن بدرس جديد. هي الدرس هذا تتمة للدرس السابق. الحروف فوق تشا. طبعا هون حرف التشي مع بعض حروف العلة، تشي وآ بصير تشا. تشا ما له معنى لحاله. آها، تشا، تشي وفتحة بصير تشا. تشا معناته طحال، تشا طحال. بعدين تشي وكسرة بصير تش. تش عود لدن، عود لدن، تش. أيوة. على اليسار بسچت. بس ماء، تشت دجاج، دجاج الماء يعني بط. بسچت بط، بسچت بط. تحت تي بسچتخر. تي خاصتنا، ملكنا. بسچت طبعا البط. خ جمع، ار للتعريف. تي بسچتخر بطاتنا، بطاتنا. تي بسچتخر بطاتنا، بسچت بط. تشتو شرخر، اللي تحته تشتو شرخر. تشتو معناته بس، قطة، هر. تشتو. شر معناته صغار. شر صغار، صغار الحيوانات بيقولوا له شر. مثلا العصافير بزو شر، شتو شر، مثلا تسوى شر، صوايا شر. اما للاصغر من هيك للخنافس ما بتقول صنب شر، ولا بتقول شم شر، لا، الشر للحيوانات الصغيرة. شتو شر خر، شتو بس، شر صغير البس، خاء للجمع والار للتعريف. شتو شرخر البس القطط الصغار، الصغار بالسن طبعا. شتو شرخر القطط الصغار. عنوان أول نص، في نصين هون، لأن أول نص العنوان تي بسچتخر. تي خاصتنا ملكنا، بسچت بط، والخ جمع والار للتعريف. تي بسچتخر بطاتنا، بطاتنا. هيك التركيب أو الترجمة الحرفية البطاتنا، هيك اللغة هكذا. بسچتخر باللغة العربية ترجمتها بطاتنا. النص تي بسچت، تي ملكنا، بسچت بطة، تي بسچت بطتنا. شريب غيء، شر صغير، صغير الحيوانات الصغيرة اللي حجمها الصغير، اللي حجمها صغير، شر، شر صغير الحيوانات. شريبغ الاسم لما بدك تجمعه مع الأعداد، من 2 لل10 بتحط ياء والرقم. شريط صغيرين، شريط 4 صغار، شريط 5 صغار، شريبغ 9، شريبس 10. أما الإدعس بصير شر بشكز إلى آخره. إذن تبسكت شريب غيء، بطتنا لديها 9 بطات صغار. ي، ي من أداتين مركبين، ي ضمير ملك الشخص الثالث المفرد، الآ الهمزة بالشركسي معناته يد ومعناته ملك، معناته يد ومعناته ملك. يملك يعني. بشكت خرينو بسماكوخ. بشكت بطة، بشكت خر البطات. رينو دائما، أخذنا الكلمة أول، رينو دائما. بس، بس ماء، بسم إلى الماء، بصير اسم مجرور. بسم، أيوة. ماكو، ما ضمير الشخص الثالث، ما كوخ، كو يذهب، الخ للجمع، ما كوخ يذهبون. إذن بسكتخر البطات رينو دائما بسم إلى الماء، ما كوخ يذهبون، ما كوخ يذهبون. تغاسة، تغاسة كلمة وحدة ما فيها لا سوابق ولا لواحق. تغاسة البارحة. ز بسكت شر، ز واحد، بسكت بطة، بسكت شر بطة صغيرة. قشانغاغ، قشانغاغ. إذا امبارح قشانغاغ تركوه هناك أو ضيعوه هناك، قشانغاغ تركوه هناك. بدنا نشوف هلا قشانغاغ، هاي كلمة مركبة من عدة سوابق ولواحق وأفعال كمان. ق معناته اتجاه الفعل. شانغا، قشا، شا بدل شانغا تركوه. أول غين للماضي والغين الثاني للماضي الماضي. قشانغاغ، قشنن، قشنن تركوا، قشانغاغ تركوه هناك، تركوه هناك يعني تركوه لحاله. قشانغاغ. آر غواشي، آر هو ذلك، غواشي، غواشة، غواشة يعني غشن ضياع فقدان، غشن تاه ضاع، غواشة مثلا سغشا ضعت تهت. آر غواشي، آر غواشي برقتغ، هذا ضاع وبقي هناك، بر كثيرا، قتغ قت بقي، والغين للفعل الماضي قتغ يعني بقي ضائعا لمدة طويلة. آر غواشي هو تاه أو ضاع، بر قتغ بر كثيرا، قتغ بقي هناك، تخلف تأخر، قتغ هذا معناه قتغ. بسكت شرخم غوشنخر قاخج. بسكت شرخم البطات الصغار، بسكت بط، شر صغار البط، خاء للجمع، والميم بده فعل متعدي. بسكت خرمن غشنخر، غشن، غشن ضياع، تاه يتوه، غشنخر خ جمع، والآر معرفة، يعني من عادة البطات انه يضيعوا، عم بيظهر كثير منهم يضيعوا. قا خج، قا اتجاه الفعل، خج ظهر، إذن قا خج يظهر منهم. قا خج يعني سكت شرخم، غشن، غشنخر قا خج. أحيانا في فراخ البط بيضيعوا، أحيانا فراخ البط بيضيعوا. العنوان النص الثاني تشتو شرخر، تشتو شرخر، تشتو قط هر، شر صغير، خاء جمع صغار، آر للتعريف صغار القطة، القطط الصغار أو صغار القطة، شتو شركن القطط الصغار. تي شتو، شتو شرخري أخ. تي خاصتنا ملكتنا شتو قطتنا بست هرتنا تي شتو، شتو شرخر القطط الصغار يأخ لديها. التعبير هيك، شتوخر التعبير هيك. يأتي الفعل بالأخير. تي شتو قطتنا شتو شرخر لديها قطط صغار. يأخ، ي ضمير الشخص الثالث المفرد، أ يملك، خاء للجمع يملكهم أو لديها. أيوة. شتو شرخر داخخ. القطط الصغار جميلة. داخ معناته جميل. شتو شرخر داخخ معناته القطط الصغار جميلة. ايوه، شتو شرخر داخخ. آخر رينو، آخر هؤلاء رينو دائما زد جوخ، زد معا بالمعية، جق لعب، خي للجمع، زد جوخ يلعبون مع بعضهم البعض. آخر رينو زد جوخ، آخر رينو زد جوخ، هؤلاء دائما يلعبون مع بعضهم البعض. من عيد الدرس من الأول أعزائي الطلاب، أرجو أن تنتبهوا إلى هذه التراكيب. تشا، الحرف الأعلى تشا ما له معنى. تش معناته طحال، تش معناته عود طري، عود لدن. بسشت، بسشت معناته بط، بسشت معناته بط. تي بسشت خر، تي خاصتنا بسشت بط. اجا الخي صار بطات، بطاتنا، بطاتنا. تحت كلم شتو شرخر، شتو شرخر، شتو بس، شر صغير البس، خ جمع، الار للتعريف، تي شتو شرخر صغار القط، القطط الصغار، القطط الصغار. في هون النص، عنوان النص تيب سشتخر، تيب سشتخر بطاتنا، بطاتنا. تيب سشت شريب ي بطتنا لديها 9 صغار، 9 بطات صغار. تيبسشت شريب ي بطتنا لديها 9 صغار، 9 بطات صغار. بسشت خرين بسماكوخ. بسشت بطات، خي للجمع، بسشت خر اللي صار جمع. بطاتنا رينو دائما بسماكوخ يذهبون إلى الماء. بسم ماكوخ، بس ماء، بسم إلى الماء، ماكوخ يذهبون دائما إلى الماء. تغاسة، تغاسة البارحة. تغاسة كلمة واحدة معناتها البارحة. تغاسة زبسشت شر قشانغاغ. تغاسة امبارحة ز واحد بسشت شر، بطة صغيرة، قشانغاغ، شاناغ تركوه، كانوا قد تركوه، قشانغاغ، يعني، انترك وراهن، ما اجى معهم، قشانغاغ تركوه هناك. آرغواشي برقتغ، آر ذلك، غواشة، غواشة ضياع، فقدان. الدغواشي ضاع، برقت وبقي كثيرا، بر كثيرا. قت معناته قت ابقى هناك، قت ابقى هناك، فعل أمر، قت ابقى هناك، قتغ بقي هناك، صار الغين فعل ماضي، قتغ بقي هناك. أرغواشي برقتغ. بسكة شرخم، بسكة شرخم هون صار اسم مفعول، لأنه الفعل اللي بده يجي اسم مفعول سبق، الاسم الفاعل بده يجي بعد فعل متعدي. بسكة شرخم البطات الصغار وشنخر قاخج، أحيانا يظهر منهم الضائعين، يعني تشتو شرخر وشنخر قاخج يظهر منهم اللي بيضيعوا، أحيانا بيضيعوا يعني. عنوان النص الثاني تشتو شرخر القطط الصغار. تيشتو تشتو شرخري أخ، قطتنا لديها قطط صغار. تشتو شرخر، تشتو شرخر يأخ، عندها قطط صغار. تشتو شرخر دعخخ، القطط الصغار جميلة، يعني القطة صغيرة جميلة بتضل تلعب. آخر رينو زدجاجوك، هؤلاء دائما يلعبون مع بعضهم البعض، هؤلاء دائما يلعبون مع بعضهم البعض. أعزائي الطلاب، ننتقل الآن إلى كلمات الدرس. كلمات الدرس: تش عود، عصا لدن، عود، عود الطري يعني، تش، تش وكسرة تش. بسكت، بسكت بط، بسكت بط. تشتو قط أو هر، تشتو قط أو هر، تشتو قط هر. غواشة تاه ضاع، غواشة، مغواشة يتيه يضيع، غواشة تاه ضاع. قت بقي هناك لم يعد، بقي هناك لم يعد. قت، قاف وفتحة وت، قت بقي هناك لم يعد. اللي بعده اللي بدنا نجي على ذكره هلا الأرقام. أخذنا الأرقام من 1 ل5، هلا بدنا ناخذ من 6 لل10. خ 6، خ 6 أو بحر، خ. بل 7، بل 7، بل 7. ي 8، ي 8، يعني ي حرف الياء وفقط، الياء المكسورة فقط 8. أيوة. بغو 9، بغو 9، بغو 9. بشأ 10، بشأ 10. إذا منعيد كلمات الدرس: تش عود عصا لدن، بس تشت بط، تشتو قط أو هر، غواشة تاه ضاع، واشة تاه ضاع، وشن تو ضياع، قد بقي هناك لم يعد، قد بقي هناك لم يعد. بعدين نجي على الأرقام: خ 6، خ 6، بل 7، بل 7، ي 8، ي 8، بغو 9، بغو 9، بش 10، بش 10، بش 10. هلأ عنا قواعد الدرس. قواعد الدرس بيقول пкъыгъуацӀэхэр пчъыгъацӀэхэмкӀэ зэрэзэхъокӀхэрэр. ПкъыгъуацӀэхэр пчъыгъацӀэхэмкӀэ зэрэзэхъокӀхэрэр. تغير الأسماء بالأعداد. أكيد من المفرد لما بدك تجمع ولد بصير أولاد، طاولة بصير طاولات، بدي يتغير. أيضا بالشركسي كمان بدي يتغير. ПкъыгъуацӀэхэр пчъыгъацӀэхэмкӀэ зэрэзэхъокӀхэрэр. تتغير كتابة الأسماء في حالة الجمع الذي يحصل بإضافة خ، خ، مثلا كӀالة، كӀالخ، أو كӀالمة، ها كӀالمة، بإضافة حرف الخاء، الخ أو م، خ أو م. مثال: المفرد чэтыу، чэтыу. الجمع чэтыухэр، чэтыухэр، أو чэтыумэ، чэтыухэр أو чэтыумэ. بصير الجمع بإحدى حالتين، чэтыумэ، чэтыухэр أو чэтыумэ. أما إيمت بنكتب هيك وإيمت بنكتب هيك، رجايكم في دروس قواعد لاحقة. чэтыухэр، чэтыумэ. مثلا المفرد псычэт، مفرد псычэт واحد، لما بنجمعه بده يتغير، بصير псычэтхэр، псычэтхэр، псычэтых أو псычэтхэр. عم بصير الجمع، بدنا نضيف له خ وفتحة والآر. псычэтмэ، псычэтмэ. أيضا بنضيف الميم فتحة، هذا الدلالة على الجمع. إذن الأسماء تتغير من حالة المفرد إلى حالة الجمع. طبعا باللغة الشركسية ما في مثنى يتغير. Пкъыгъуацӏэхэр пчъыгъацӏэхэмкӏэ зэрэзэхъокӏхэрэр. أيوة، إذا تغير كتابة الأسماء في حالة الجمع ويحصل الجمع بإضافة خ أو م إلى آخر الكلمة. المفرد чэтыу بحالة الجمع بص... المفرد чэтыу بحالة المفرد بصير чэтыухэр، чэтыухэр، чэтыумэ، чэтыухэр، чэтыумэ. المفرد псычэт، псычэт معناته بط، بصير псычэтхэр أو псычэтмэ. كӀالة ولد، كӀالەхэр أولاد، كӀالەمە، كӀالەمە كمان أولاد، وهكذا. إذن الجمع بصير بإضافة حرف الخ للاسم أو حرف الميم فتحة للاسم. أعزائي الطلاب، بنعيد قواعد الدرس بشكل سريع. Пкъыгъуацӏэхэр пчъыгъацӏэхэмкӏэ зэрэзэхъокӏхэрэр، هذا عنوان الدرس، أو تغير الأسماء بالأعداد. بالأعداد من المفرد للجمع بتغير كتابة الاسم، والمفرد إذا حطينا له حرف الخ أو حرف م بصير في حالة جمع، وبصير مثلا المفرد чэтыу بصير чэтыухэр، чэтыу أو чэтыумэ. Псычэт بصير псычэтхэр أو псычэтмэ. أما إيمت بصير خر، إيمت بصير чэтмэ، هدول جايكم في دروس قواعد قادمة وسهلة جدا. أعزائي الطلاب، نتمنى لكم أن تفهموا هذه الدروس وأن تستوعبوا قواعد الكلمات ليسهل عليكم النطق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.